الغزالات ديالي، نمشي نجيب جوليا 4 هادي. اللي بغاو شامبوان تيرجع الشعر خنونه، راه عندي ولكن ما تنغسلش به، لحقاش انا شعري كيتدسم، ما كنغسلش به صراحه. ولكن اللي بغاو شامبوان كيرجع الشعر رطب ومسبسب، شوفوا الشامبوان اللي عندنا في ال site ديال لوماديا ديال المختبر ديالنا. عرفتوا شامبوان واعر تيرجع الشعر، ما نقولش لكم رطب مع فيه لعاب الحلزون، تيرجع الشامبوان، ترجع الشعر خنونه. شامبوان زوين بزاف، غتلقاوه في ال site، راه الماركة ديال لوماديا، زوين شامبوان ديال البنات اللي شعرهم مكرفس. اما انا صراحة تيرطب ليا شعري بزاف وتيطلق ليا شعري الدهون من بعد. هو الغزالات ديالي، طلعت ضربت تدويشه من هنا لتحت، خرقوا الصابون، عرقت ملي مشيت نجيبها في الطوموبيل سخونه. يا دارت الليغا ودارت فيها الماء. ها Squishy. شعيبيه، مالك مع ديك الكسوه؟ نعاود اختي الصدف، الصدف نعاودو. علاش بغيت تعاودي؟ راه مصايب. لا، يطيح يتقطع، ودابا الصدفات مغلفين، لا طاحت لك الصدفة مشيت. علاش كانوا مرخيين؟ نعاودهم، انا جالسة جالسه. جالسة جالسه، خد عمتك. قاعد قاعد، قال لي خذ عمتك، واش غديري؟ ياك. انا احسن دابا هكا ولا نخليهم تيمشيو لينا؟ تويله، لالا، التاويل داكشي التتويله. إيه، ولا ما عندكش التويله راه ما عندك والو. حماتي مسوق فاطمه، ضرب من هنا ودوز ليه، هذيك ما دابا تتعايريني؟ ولا ما تنعايركش، مالكتي؟ انا راه حمادي مسوق لفاطمه. لا بغيتي راك ما تديريش حماتي مسوق فاطمه. لا لا، راك عارفه انا ملي تتنوض فيا راه تندردك. ايوا. ايوا. دابا علي بغى يدير كلشي تعلميه، الا عندك طانطو وعندك الصبر وتشوفي وتسكتي، ماشي تشوفي وتنقزي. كيفاش تشوفي وتنقصي؟ اللي بغى يتعلم ما تيبداش يهضر، خاصو يجلس ويدير عين عورة ودن طرشه. بغى يتعلم، ماشي تبداي طيري، تبدا الوحدة دير شي حاجة وتبداي تنقزي عليها. حتى انا تنعرف هذيك، لا ضرب وقيس. ياك. ايوا شنو؟ ايوا، سمعتو الشعيبيه اش قالت؟ نصيحة من وزارة الصحه. ايوا شنو؟ ماشي نصيحه، اللي تيبقى ينقز راه ما تيتعلمش اي حاجه، لا في الدريات لا في الدراري. وحده تتكون ما تتعرفش الحاجة تتنقص، تنعرف تعرفيش. انا واخا نكون نعرف تنسكت، سبق الميم. امي. واحد الدريات هنا في المانيا سمعوك البارح ما تبغيش تمشي لل restaurant وكتبت معاهم، لا قالوا لي تجي عندنا للدار، عرضوا عليك. الله يعرض عليهم الخير، شكرا بنتي، الله يحفظك. والله العظيم بزاف ديال البنات كتبوا لي جيبيها عندنا، مرحبا بها، نديروا ليها الماكلة ديال الدار اللي تعجبها. قول لهم شكرا بنتي، الله يحفظكم، بحال جيت وتغديت وتعشيت. ايوا شكرا، شكرا. البنات ديال البارح مع من شاطيت، شكرا لكم. جبت لكم منتجات من الصيدلية الأوروبية تحتوي على مصل الحلزون. الغسول يحتوي على حبيبات الرمل البركانية، يقشر البشرة بلطف وينظفها ويساعد على شدها، يستخدم مرتين إلى ثلاث. الغزالات ديالي تيسولوني واش مدحسه مع منار. ويلي، علاش غندحسو اختي؟ علاش؟ منار راه ما كانتش، راه كانت في المغرب، ومنين جات لالمانيا كان ولدها مريض مسكين، كان في السبيطار، مشيت عندها للسبيطار وتشوفنا وتلاقينا، غير ما درت لا story لا والو، لحقاش ما كانش الاجواء مناسبة انك ديري story وانت في السبيطار تشوفي وليد صغير مريض مسكين. دابا راه ولا لاباس الحمد لله، راه ولا بخير، وراه غتجي عندنا من طبيعة الحال، غتجي عندنا ضروري ضروري ضروري، يا اما نمشيو عندها حنا واما تجي عندنا هي. هي عندها في الدار ممنوع التصوير. جوليا، cosa fai? Die Mimi haben geflogen. Da in den Die sind drinnen, bring die her. Und dann ist geflogen. Dai Mami. عرفتوا الترامبولين شدات الموس وهي تشرقو كامل من الداخل، دارت فيه ثقبه وكتدخل فيها وكتهبط للارض وتطلع منها، خرجت عليه. Mama? شعيبيه، كي جاتك المرقه ديال الطاليان؟ زوينه. درت ال pollo alla romana بمطيشه والزعتر وازير والبطاطا صاينه. جاك زوينة امي؟ زوين. اما احسن المرقه ديال المغرب ولا هذا؟ لا، ديال المغرب. ايوا، لا هي غادي تقول لك ديال هذا. لينا القرايد حنا، المرقه ديالنا. قالت كتبدا طيحي لنا القرايد، المرقه ديالنا، زعما والله لا كانت ليك. البارح درت عند الدواز، مالو بقى؟ دارت الدواز البارح بلا لحم. مالو؟ خويا الزبطيطه دارت على البطاطا والزيتون. حيد شعيبيه، حيد، انا نغسل. وسير في حالاتك، حيد، راه تنقول لك ملي يكون نغسل في الماعن بعد. وتي تغسليهم بيدك والماكينه خاويه. لا، انا ما تنحمل الماكينه، بقى خاشينو في الماكينه، نتسناو الماكينة حنا تتعمر. شد شد، حل لينا هاد الفيديو، حل. برك ودور. هاتي، بركنا ودورنا، ها صافي وبقى طالعه. صافي، جا في الولاش. جا في لي حيد الريحة ديال البشر. ديال البشر. واه. حيد. جوليا، ناري على مجنونة مع الماء. جولييتا. الغزالات ديالي، شوفوا هاد اللعيبات شريتهم من امازون، تيضويو في الليل، تيديروا الضو، زوينين صراحه. اما الورد وكرم، ناري مع الحرارة اليوم على اللوايه هي اللي صدقات. اليوم عندنا 34 درجه.